أنا يوميا افتح عيوني واحبك، لساني اذا ما قال احبك والله قصة. اني غيرك للبشر ما عندي قصة، وياهو لازم احكي له عنك بالعشر ساعات خبصة. اخبصه. الله جابك جبرة للروح وكسرها. شايف الدنيا ايش كبرها؟ شايف الحسرة لاجرها؟ شايف الروح؟ هسه انت بذني قلتي ما قلتي مقصود. هذا حكي علي. انسانيه تجمعنا. ان شاء الله هاي الجمعة جمعه خير. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله الله يقدم يا رب. اذا اثنيناتكم تقولون الله يقدم. وين المشكلة؟ بالضبط. احسنت صح. لا ان شاء الله. على اساس ما ادري شلون. حمادة شهد اريد اشوفها انا. انت بالشاشة. مفاجاة. مفاجاة؟ ايه. يلا شلون؟ يلا شلون؟ يلا على الماستر. تقول ايش؟ يلا. عنده تقني يسوي صوره. شلون هذا؟ شلون؟ هاي الصدق ما دام تصير بعدين لو ما يرجع. اعطيني تليفونك استنى بس اصور فيديو، انا افاك في live. اعطيك تليفون؟ يلا okay. الله يقدم حبايب، الله يقدم لي بخير ان شاء الله. اذا يعني بيها صالح نرجع، اذا ما كان لا لا اكيد الحمد لله والشكر. اكو امل، اكو امل. امل ما تدري. عاشت هسه. يعني خابر حسام خيطل وين؟ وين حسام؟ سلام. قدم لي بخير. احنا هسه شغل المقدس الشهر. ايوه. محمد الامير يتحدى ناس. اوقف، خلنا نحماش دقيقة دقيقة. سمع سمعني، احكي عيده عيده. ايه وقسم رجوع فهد وشهد. ايه انت بضع اوكي ارفع عليها. غرفة زجاجيه وتبرع بكيك وكب كيك الى اعوان. اريد المليون ما اريد الكب كيك. لا ابو شركة كيكار. ايه فياسر كيكار هسه فد شيء. هو قبل شوي كان موجود؟ لا يوسف لازم رقم يمشي فد شيء صح؟ ان شاء الله. اتحداك يا يوسف.